السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم عدس طيب بطريقه مغربيه. عندنا 300 غرام ديال العدس اللي هو منقي ومغسول. عندي 3 ديال مطيشات مطحونين، عندي نصف كاس ديال زيت الزيتون، 3 ديال الفصوص ديال الثوم، كزبر ومعدنوس مفروم. عندي هنايا معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال القزبر يابس حبوب، شويه ديال الملحه على حسب الذوق، ملعقه ديال مركز طماطم ديال مطيشه ديال الحك. هذه هي المقادير. في طنجره اللي فيها الماء كيغلي غادي نديرو العدس، نسلقوه مع شويه ديال الملحه، نديرو ليه شويه ديال الملح، ونسدو عليه ونخليوه حتى يتسلق في مقله فوق النار اللي درناها تسخن. غادي ناخدو نديرو زيت زيتون، غادي نضيفو الثومه، غادي نضيفو مطيشه اللي هي 3 ديال حبات ديال المطيشه، غادي نديرو قزبر ومعدنوس، وغادي نديرو التوابل اللي قلنا اللي هي الملحه، الكمون، البزار، القزبر حبوب، والمعلقه ديال مركز طماطم. غنديرو الكل وغادي نخلطوا هاد الاشياء كلها. نخليوها تغلي على النار واحد 3 ديال الدقائق، ماشي شي مده طويله، 3 ديال الدقائق. بمجرد ما تغلي غادي نضيفوها للعدس. كيف كتشاهدوا لاصوص ديالنا ها هو كيغلي، خليناه 3 ديال الدقائق. غادي نحيدو من على النار، نشوفوا العدس ديالنا. ها هو العدس ديالنا بعد ما طاب. غادي نضيفوا ليه هاد لاصوص، نضيفوا هاد لاصوص هو فوق النار بحال هكا، نخلطو مزيان باش ندمج العناصر. العدس اللي سلقناه خلينا فيه شويه ديال الماء، ماشي تصفيناه من الماء بالكامل، فيه شي كاس ديال الماء صغير. نضيفو فلفله حاره اللي كيبغي الفلفله حاره، ونغطيو عليه ونخليه واحد 10 ديال الدقائق، ومن بعد نطفيو البوطه. العدس ديالنا بعد ما طاب هذا هو الشكل ديالو، كيجي لذيذ رائع. كناكلو مع الخبز هكا البلدي ديال الدار، ونتمنى هاد الوصفه تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم لانها وصفه لذيذه. السلام عليكم ورحمه الله.